السلام عليكم، أنا اسلام نايل، وده فيديو لطريقة تصميم لوجو بسيط على Adobe Illustrator وطريقة استخدام المكعب على Adobe فوتوشوب. اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. الملفات المستخدمة هتلاقيها في الوصف. تابع الفيديو.
شكرا على المشاهدة، اتمنى يكون الفيديو عجبك. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتشاركني برأيك في الكومنتس. See you in the next video.